السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبي ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على الانصار تاع مانشستر سيتي وين قصفوا ساني، وين قالوا له تعلم من رياض محرز بعد ما شفنا كيفاش بايرن ميونخ وين في الاتصالات مع هذا اللاعب وين تخلطت عليه، مازال ما قال والو. وين نعقلو مليح حنايا، حتى حنايا نعقلو لا شفنا في المواقع اليوم تاع انصار تاع مانشستر سيتي وين قالوا له تعلم من رياض محرز. رياض محرز اللي مي كان يلعب في لايستر، كان يلعب في لايستر، قطع الشك امام كل من اراد جلب رياض محرز، وين قال لهم اريد اللعب في مانشستر سيتي. وين فانيك زاد فانيك الناس فانيك الفرق اتصلوا به قال لهم انا باقي في مانشستر سيتي. وين فانيك زاد قال لهم انايا العام الاول للتاقلم والعام الثاني للعب كما يقول لك والتتويجات. انصار ريحوا من جانب هذا، دخل في قلوب اللاعبين، قلوب الانصار رياض محرز. بعد شفنا كيفاش نعاودوا نولوا صاني بعد اخر اخبار التي انتشرت خلال الصحافة الانجليزية والالمانيه التي تتضامن على طالب صاني من ادارة تاع بايرن ميونخ السماح له بالمغادره الى نادي بايرن ميونخ. وين خرجت الانصار سيتي على مواقع تويتر غاضبه من اللاعب الالماني، خاصة في ظل سكوته الغير المطمئن. واكدت الجماهير لساني بان يجب ان يتكلم وينهي الجدال مثلما ما اكده محرز سابقا عندما كان لاعب في لايستر. واردفت بانه يريد اللعب في وين شفنا كيفاش محرز وين قال لهم يريد اللعب. وين الانصار وين نشروا في المواقع تاع مانشستر سيتي خاصة في التويتر وكلش، وين شكروا رياض محرز وين عندما تكلم بانه يريد اللعب في مانشستر سيتي باعتبار جماهير وين اعتبر الجماهير بان ساني يجب ان يكون مثل رياض محرز. شوف كيفاش ورونا هذا الكسب تاعكم اللي كانوا دايرين يقصبوا علينا في القنوات، انصار تاع توري لا هضروا عليه ولا انصار. ورونا والله لا بصح ورونا ولا غير تكذبوا غير الهضرة. الناس بالواقع يدخل هكا، ادخل الاخر طاب شوف تي بصح تي بالحقيقة، ماشي كذب، ماشي جايب لي التصوير انايا راه داير فوتوشوب داير لي انايا باش هضر عليه فرونس فوتبول. ولينا نكتبوا لجوجل سوني بم بم بالاحمر ما كاش. ولينا نكتبوا قال لك قلنا لهم بوحنيكه قالها وجاب تصويره، ولا تخرج لنا كيما كذاب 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 كيما هاك ولا تخرج. هي صح هذه هذو ما ناش نكذبوا عليكم، وليتو تكذبوا في روحكم، وليتو تكشفوا في روحكم للشعب اللي نتوما راكم تكذبوا. حسبتوا نتوما وليتو تشوفوا الشعب الجزائري اي نكذبوا عليه، نديروا لهم التصويره تاع بالشيخ باللي فرونس فوتبول هضرت عليه، اي نكذبوا هي. وهما كاذبين يشوفوا في الشعب الجزائري كانوا يشوفوا فيه غبي ما يعرفش. ديك الضربة عقل في الليل طب كان عندي الهداف في ذاك الوقت، خرجت لي التصويره قلت انا والله لا شت، كنت راقد كيما هكا ما كاش، دخلنا بالك ما كاش بالك. كتبت لهم قلت لهم اودي راني نقصر معكم هذه، كتبت لهم قلت لهم بوحنيكه الاعلامي المشهور داخل الكره الارضية وخارج الكره الارضية راه هدرها، ولا تكتب كذاب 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 كذابين كذابين كيما الاخر كمال مهوي يكذب normal. مين تزايرو يقول لك هاك ها هو التليفون، مين نخرجوا برا نوري لك يا ودي انا وري لي، يعطيني الحصر، يعطيني كيما قلت numéro un تايا numéro un ما طاكش يدير interview مع دوخه، numéro un ما طاكش يدير l'interview مع دوخه تا زوج دقائق. كاش ولا اعلامي جا ولا تدمر فيك، mais ما صوتش تربد روح تربد بوداوي، روح تربد بوداوي، جا ولا تربد فيك ولا تدمر فيك. درت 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 ورحت رفدت بوداوي، صدتو يحشم مسكين، رفدتو وليت بغيت تصنع به، بغيت ترد. على بالك انت رافدو، بصح في راسك داير باللي انت غادي تركب فوقو، بصح الشعب فايق، الشعب فايق، الشعب فايق اسي محمد، الشعب عارف، الشعب عارف كاع. الشبيبة يطير، تاعي جاي تبي الشبيبة يطير، الناس يطير، جاي تبي تكذب عليهم ولا جاي من هادي. بصح كيما قناة النهار جايبت لنا نهار الاجتماع تاع ال fédération، دارو جايبين التصاوير، جايبين فيديو قديم تاع زاتشي مع ذاك الاعلامي ومع حداد، دايرين فيستات في المشتى. هذيك المقابلة نقول لكم وينها، نقول لكم هذيك المقابلة وينها، تاع قلمي ماجر، لعبنا في البول مع البول مع لعبنا مع النمسا وقيلا مع ايران ولا مع السعودية، لعبنا معاهم في ذاك النهار كان البرد وكلشي، جايبينهم وجاي تكذبوا علينا normal. جيب الحصريه، جيب لي التصويره انا دايرين وتقول لي وتوريهم زعما كيمشيو في رحبك اللي ما كان والو. هما صرا الهول، صرا الهول داخل الصبعه ولا التحكي داخل معايره normal، تطياح normal. قالوا انت شكون؟ قالوا انت زاتشي انا كنت نحكم فيك، قالوا انا ربو حداد كنت نحكم فيك، ما تتنهدش. اليوم قالوا ما تقول لي خرج، 4 شهور ما دخلت، 4 شهور ما جاشي دخل normal. كون جات اتحادية مبنية على اسس يخلوه يدخل، يخلوه يدخل، بصح هو يدخل. خاطش علاه هو زاتشي يسكت ما يطيقش يهدر، خاطش يقول لك كو حداد يهدر غادي تزيد تطرطق. كي صرات وكي صرا ال vote وكي صرا قلب الصندوق حاطينو، جابو صندوق واحد اخر، دب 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 طلع كروسه تحسب. قال لك الاغلبية الساحقة. باش يكون على بالكم برك، باش نعطوكم المعلومات. دروك كي محرز راهم يتكلموا عليه، ماشي كذبه. تدخل مواقع تاع الانصار فيها وقيلا على بالكم، بيقول لكم البنت تاع رياض محرز، غادي نقول لكم راهم دايرينها في الموقع تاع مانشستر سيتي. هذه الاتحادية normalement هي ديرها في ال site تاعها، وهذه القنوات الفساد normalement يديروها في ال site تاعهم. ما يبغوش هذه النجاحات. هذو ولاد فرحات مهني، ما يبغوش ولاد فرحات مهني والخائن الكبير المساند لفرحات مهني هذاك عبود على راني طايح عليه والله. لا قلت لكم عاير الرسول صلى الله عليه وسلم، عاير الرسول صلى الله عليه وسلم هذاك عبود هذاك، وعاير الراية الوطنية. على ذيك راني كارهه. يديروا هذو يديروا في الجهوية. انا كي نقول انا عندي احبابي من قبايل من تيزي وزو، عندي احبابي من كل بلاصة، ما كاش جهويه normal، نهضر معاهم يهضروا معايا، ما كان حتى جهويه. بصح هذا يديروا في التفرقة. على ذيك نكرهو عاير الرسول، تعاير الرسول نكرهك مهما كانت المستوى تاعك، نكرهك ونطيع عليك وما نسكتش عليك يا ولد الكلب. ربي تموتوا هاملين ان شاء الله، تموتوا القبوره تاعكم وما يعرفوهمش، يجوا ولاد ولادكم ما يعرفوش القبوره. هذه هي اللي نقولها لكم. ما داروش normalement، هما دايرينها في ال site تاع، شوف الموقع والله لا راح لي. البنت تاع رياض محرز شحال شافوه، البنت تاع نيجيريا، على بالك شحال شافوه؟ على بالك 336 مليون شافوا البنت تاع رياض محرز contre نيجيريا، شافوه 336. شو المهم انا راني نهضر لكم والله ماني عارف ال site، بصح غادي تشوفوه في الربط تحت، غادي تشوفوه في الربط دركو تشوفوا وين دايرينها. المهم شوف كاين انصار تاع انجليز تاع مانشستر، وكاين فانيك تاع لايستر سيتي، وكاين تاع الموقع تاع L'Équipe تاع مانشستر سيتي. شوف بين هادو والله، بصح غادي تشوفوه في الربط ان شاء الله بربي تشوفوه. وزيد normalement الاتحادية تحطه، ما حطوهش وما يتكلموش عليه، خاطش علاه ما يبغوش الراية الوطنية. وش دايرين؟ دايرين رياض محرز ودايرين drapeau تاع الجزائر، دايرين هذا ال drapeau تاع الجزائر دايرينه. على ذيك هما ينضروا ما يبغوش هاد الصوالح. كون جا رياض محرز يلعب مع فرنسا يدير لك ال drapeau تاع فرنسا ويدير لك رياض محرز، يقول لك المهم يقول لك هذا جزائري، بصح يدير لك ال drapeau تاع فرنسا باش يكون على بالكم كيفاش. حنا رانا موراكم، رانا موراكم. ما غادي نسكتوا عليكم، نكشفكم. عندنا رجال خفاء، عندنا ناس ممتازين يطيروا طك طك طك، يجيبك ينشعك ينشرك كيما ديروا ننشروكم. تحيا الجزائر. ورياض محرز كي هضرت عليه انصار تاع مانشستر سيتي يعرفوا القيمة تاعو كي دايرة. صحيتو، ربي يحفظكم.